في دورة ليست ككل الدورات، خطاب مكاشفة ومصارحة، كلمة جرأة وغيره، تنم عن حس وتعلق دائم بمصالح الجماعة وقضايا ساكنتها. السيد رئيس جماعة ولاد طيب يرفع الغطاء ويكشف المستور ويعري الأوراق في كلمة تاريخية أراد من خلالها إرسال رسائل ليست بالمشفرة لمن يهمهم الأمر. كلمة حق وصل صداها كل الأرجاء، ربطت ماضي الجماعة بمستقبلها في تساؤل منطقي يطرحه الرئيس ويرمي به كل من يريد الركوب على منجزات الجماعة. هل كنتم بيننا يوم كنا نخوض معارك النماء والتحرير حتى تتشدقوا اليوم وتعلنوا غيرتكم عن الجماعة وأهلها؟ لكن قبل أن يكمل سؤاله نطقت القاعة بمن حضر: ارحلوا عنا، فلا مكان لكم بيننا، نحن أدرى بجماعتنا وشؤونها. هو إذن إعلان عن معركة جديدة يخوضها رئيس الجماعة رفقة ساكنة المنطقة لتعزيز المكتسبات واستكمال أشواط مشاريع النماء التي انطلقت، وتحصين الجماعة من الدخلاء الراكبين صهوة الدين هذه المرة من أجل سلب الجماعة أعز ما تملك. أرض ناضل وحارب المجلس رئاسة وأعضاء من أجل إرجاعها لأهلها، وحلم في النماء والتقدم. جاء هؤلاء بين عشية وضحاها يريدون انتزاعه عنوة من بين أيدي أهل الجماعة وسكانها. الرئيس كان جريئا وقويا في رده، مشهرا ورقة التحدي وإعمال القانون في كل من سولت له نفسه الانتفاع الشخصي من خيرات الجماعة وأراضيها دون وجه حق، كاشفا بذلك الوجه الخفي لمن أسماهم ببعض المنتسبين لحزب العدالة والتنمية، من يريدون استغلال عضويتهم البرلمانية للضغط على الرئيس والمجلس الجماعي بغية الانتفاع من مشاريع شخصية لهم فوق تراب الجماعة دون سند قانوني أو ترخيص. رئيس الجماعة ومن معه وقفوا اليوم كسابق عهدهم صفا واحدا متراصا للذود عن هيبة الجماعة وحرمة أراضيها وحقوقها. فالرئيس يعلنها بصوت قوي أن القانون يعلو ولا يعلى عليه، وأن أساليب الترهيب وزرع الفتنة والتخويف والبلطجة لن تزيد الجماعة وأهلها إلا تمسكا ووحدة في مواجهة الباطل. وما انتصارات الأمس يذكر الرئيس إلا دليل على أن الجماعة قوية بمجلسها ورئيسها ورجالها ونسائها، محصنة من أي دخيل يأتي يوما ويغيب سنوات. إذا كرمت اللئيم تمردا، وإذا كرمت الكريم ملكته. وحاول أكبر لوبي في مجال التعليم الخصوصي، أعني هنا البرلماني عبد الله عبداوي وغريمه المتطرف البرلماني بن حميدة، زرع الشوشرة والفتنة بعد أن عملوا على تسخير مجموعة من السكارى وذوي الصوابح لنشر فتنة بأحياء ودوائر الجماعة. إخواني أخواتي، يجب أن نعلن حالة يقظة لمواجهة الغرباء على منطقتنا، وأعني هذا البرلماني العبداوي المعروف لدى عامة وخاصة ساكنة فاس أنه يدير أكبر مجموعة متخصصة في التعليم الخصوصي. أما المتعصب بن حميدة الذي يسعى جاهدا إلى تعكير علاقتنا مع شرفاء العدالة والتنمية، فإنه يخطط لتدمير حزب على صعيد جهة، وذلك من خلال محاولة استيلائه على الكتاب الجوية وإبعاد عقلاء حزب العدالة والتنمية من مهام المسؤولية، واستغلال غياب العمدة على مجلس المدينة لنشر أفكاره المتطرفة والمتعصبة لتدبير شؤون ساكنة فاس بشكل عدواني، وهو يحاول جاهدا تصدير أزمته في الحزب إلى جماعة ولاد طيب، غير أن محاولته باءت بالفشل. وبهذه المناسبة أريد أن أحذر حزب العدالة والتنمية أن عصبية بن حميدة ستخرب الحزب، وسيعمل جاهدا على تفكيك كل معادلات، لأنه يحمل فكرا متعصبا ومتطرفا ومدى جدية تدبيره لشؤون المواطنين مشكوك فيها. إخواني أخواتي، يبدو أن كل من حميدة المتعصب وزعيم لوبي القطاع الخاص العبداوي في التعليم يحاول سرقة أحذية المجاهدين الشرفاء من جماعتنا.
وأريد أن أخبر أن البرلمان العبدلاوي لجأ إلي من أجل أن أقدم له يد المساعدة لانتزاع عقار الفقراء لبناء مؤسسة مخصصة خصوصية، ومع رفضه لإطلاعي حاول هو والمتعصب على نشر البلبلة والتشويش على جماعتنا في محاولة ابتزاز مفضوحة. كما أود أن أخبركم أن البرلماني بن حميدة طلب مني أن أقضي له بعض المآرب الشخصية في أولاد طيب خارج ضوابط القانونية، ورفضت بشدة، ولهذا أصيب بالسعار ضد تجربتنا وضد عملنا وضد منجزاتنا. وأقول لزعيم لوبي التعليم الخصوصي والمتعصب والمتطرف في المجلس الجماعي الفاس: أين كنتما عندما كنا نخوض حربا هوجاء ضد شباب؟ أين كنتما عندما حاولت مافيا العقار استنزاف أراضينا؟ ماذا قدمتما لساكن جماعة ولاد طيب، مع العلم أنكما تمثلان الساكن على مستوى البرلمان والتشريع النيابي؟ أين هي مشاريعكم الكبرى لإنقاذ ساكنة أولاد طيب من التهميش والعزلة؟ كم من سؤال شفوي قدمتموه بقية بقبة البرلمان للتعريف بساكنة أولاد طيب؟ ودون أن أنتظر جوابكم أقول لكم: قدمتم صفر تحت درجة المخمورين الذين استخدموكم إلى الجماعة من أجل زرع الفتنة التي ستحرقكم إن شاء الله. فإننا سنعمل جاهدين من أجل توفير إعدادية وثانوية داخل تراب الجامعة في الأجل القريب، وأننا مستعدين لتنفيذ اعتصامات رفقة أبنائنا بالوزارة الوصية، كما سنعمل بالتنسيق مع الوزارة المعنية على تقوية قدرات المؤسسات التعليمية العمومية في جماعتنا لكي تقدم الخدمة المثلى للأبناء وبنات المنطقة، مع العمل بنفس الصمود على فتح لوبي التعليم الخصوصي والذي يقوده البرلماني عن حزب العدالة والتنمية العبدلاوي عبد الله. لن نحارب وسنواصل معاركنا من أجل تنمية المنطقة ومحاربة كل أشكال الابتزاز والاستغلال المناصب للترويج لأكاذيب والادعاءات لاعتبارات خفية مرتبطة بمصالح شخصية ضيقة. ومعاركنا السابقة والمستمرة لهي أكبر دليل وأكبر برهان، وما حققناه لفائدة الجماعة يؤكد ما نقوله، والنتائج التي أحرزناها في الانتخابات الأخيرة لهي أكبر دليل على مصداقية اختياراتنا ووجهات معاركنا. واستخدم أصحاب الصوابع القضائية والمجرمون وسكارى آخر الليل لترويع الساكنة وخاصة دوار الحمو. وبالمناسبة أدعو رجال الدرك الملكي والسلطات المحلية إلى العمل على تبشير الدوار من أمثال هؤلاء الأشخاص الذين يروعون الساكنة ويسرقون نومهم. والله ما عنده رخصة قانونية الذهب هو بن حميدة وخرج عبد بن حميدة. إذا باش نكون واقعي، الجماعة غتعطي الرخص القانونية وغتعاون المواطنين وغتعاون الساكنين ديالها، وهذه بدون تدخل من أحد. وسؤال الساكنة وما غادي نكون قبل ندوى نسول الساكنة، كنتمنى تجاوبني بصراحة. بن حميدة والعبد الله كيعرفوا الحشنفة، كيعرفوا الحشنفة بن حميدة وبن عبد الله، واش 2011 هو مرشح برلماني على ولاد طيب، كيجي الانتخابات بحال الموسم، وراه عندكم صحاب بن حميدة جاونا بن عبد الله غادي يعطيكم شي حاجة ولا غيجي يدي واحد 450 ولاد طيب ويديركم الله يعاون كيما داروا الآخرين. إذا أنا اللي فرحان به هو أن ولاد طيب ما تستحفلش وغادي يجري عليه كيجي الانتخابات. حركتنا ضد هؤلاء المفسدين والمندسين تحت غطاء الدين ستكون حتى داخل مدينة فاس، وسنعمل على فتحهم بكل وسائل القانونية المتاحة. ولن ترهبنا أقاويل البرلمان بن حميدة والتي ستستقوي بوزير العدل، حيث يدعي بأن انتماء وزير العدل إلى حزب العدالة والتنمية سيجعلنا نتراجع عن الدفاع عن حقوق جماعتنا وعن تنمية منطقتنا.
في نهاية الكلمة، والتي وصفها كثير من المتتبعين بالجرئة والتاريخية، ناقش مجلس الجماعة النقاط المدرجة بأشغال الدورة وصادق عليها بالإجماع. بعدها تمت تلاوة برقية ولاء وإخلاص مرفوعة للسدة العالية بالله صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله باسم رئيس الجماعة. بعدها أجرى الرئيس حوارا صحفيا مع القنوات الإعلامية المحلية والوطنية الحاضرة، ليتواصل بعدها كعادته مع ساكنة المنطقة.